Je corrige. Exercice 1. Pas mal. Donc, première question. Étudier la fonction f et tracer sa courbe représentative dans un repère orthonormé. Donc, on dit A, f de x égale à quoi? Un peu de silence s'il vous plaît. On enregistre. Moins 1. Donc, P de f égale à R. On dit bien. A. On dit alpha égale à quoi? Moins P sur 2A. Il y a moins 1. Bêta égale à f de moins 1 est égal à quoi? Moins 2. Ça y est, donc je trace le tableau. On dit x moins l'infini plus l'infini. On dit f de x. Est supérieur à 0, donc ça sera comme ça, quand j'avais dit moins 2. Allez, ça tableau de variation. D'abord, je trace la courbe. غادي نصل قبل ما نصل نحاول نجمعهم بجوج تبع معايا داكوغ دونك حيت هو دون لو ميم روبير غادي نتسالي مع الجي غادي نرسمهم بجوج دونك عندي بي étudier la fonction g donc هنايا b عندي g de x g de x égale à racine x plus 1 هنايا dans les définitions ديال g شنو هو x غادي نكتبها x appartient à R tel que x plus 1 est supérieur ou égal à 0 donc d de g égale à moins l'infini moins 1 plus l'infini comme ça d de g d'abord عندي المميزه ديالها هي moins 1 غادي نبدا من moins 1 ما عندناش دي كاركتيرستيك دونك غنوصل ديريكتومون من moins 1 حتى بلس l'infini عندي الاشاره ديال a positive ça veut dire croissante comme ça d'abord باش نرسم le repère ها هو a كندير moins 1 moins 2 donc moins 1 moins 2 ها هي moins 1 moins 2 ها هو لو بوين منين غادي تبدا الى عوضت بزيرو غادي دوز من 0 moins 1 من 0 moins 1 يعني غادوز لي من هذا البوين هذا وهذا البوين هذا غادي تقطع في ايكال 0 الى درنا ايكال 0 تعطيني 1 1 2 ياك هكذا لا 1 0 moins 0 هي كوم سا دونك غادي تخرج ليها على هاد الشكل هذا لاكس دو سيمتري هو هذا داكوغ دونك تقريبا ابوبخي خرجت عوجه شويه من هنايا حيت هنا ما عنديش داكشي مضبوط ولكن نتوما عندكم لي كاري بوفي vous aider avec les carrés ندوز الاخرى عندي من moins 1 من هنايا وامتى كتساوي صفر الا كان عندي اش امتى كتساوي صفر هذه الا كان x égale moins 1 ياك عادي امتى كتساوي صفر x plus 1 égale à 0 امتى ها هي جينا من هنايا من moins 1 ها هي فين غتقاطع ليا دابا مع هذا الا كانت x égale 0 يعني غتتقاطع في لا بوين 1 غدوز ليا من 1 وغادي تمشي هكا دابا اش قلت انا دابا ترسم امتى كتكون هي ايكال 0 ها هي هذه هي ايكغيك ايكال 0 وانا بغيت اكس ايكال 0 الا عوضت اكس ايكال 0 اش غتعطيني راسين دو 1 اللي هي 1 دونك بنقطع لاكس دي زوردوني في 1 دابا تنحاول نشوف لي بوين اللي يعاونوني في الرسم نتوما راه غتستعملوا لا كالكوليت
صافي دونك تقريبا هكا غادي يخرج عندي الرسم. ندوزو ديتيرميني دي ديال جي اون اف بوي دي ديال اف اون جي. هادشي مفهوم سي سامبل. هادو راه سو سون دي كيستيون كادو باش نكونوا واضحين. راه فاش كنعطيك انايا بحال هادشي هذا تطبيق ديريكت راه سي با دو مات باش نكونوا واضحين. المات ما خصوش يكون ديريكت. ندوزو ديتيرميني دي ديال جي اون اف بوي دي ديال اف اون جي. هادشي هذا تنقلوه ولا سي با لا بين؟ يلا ديبيشيكو. دي ديال جي اون اف دي جي اون اف ايكال كوا. التعريف ديالها شنو هو؟ هو اكس ابارتيان الثانيه اكس ابارتيان دو اف تيل كو بعدا في الاول كنكتبوا اكس ابارتيان هي تيل كو اكس ابارتيان اف دو اكس كلها ابارتيان ا دي دو جي. هذا هو التعريف الاصلي ديالها. كيفاش كنستعملوا دابا التعريف باش نحددوا دي ديال جي. عندي دي دو جي شنو هي موان 1 بلس لانفيني. دي ديال اف هي اف. دونك هنايا دو اف غادي نختصرها غادي ندير ديريكتومون اكس ابارتيان اف اي اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي اكس او كاري بلس 2x موان 1 هي خصها تكون كبار من موان زا. هنا غنمشيو نصاوبو هادي. دونك x au carré plus 2x moins 1 supérieur à moins 1 équivaut h. أنه x au carré plus 2x غندوزو هادي لهاد الجاج غتولي بلس 1. إذا هادي خصها كبر من زيرو. هادي راه سهلة من ديال الطلاوله. علاش؟ لأنه كتساوي لي x فاكتور دو x بلس 2 كبر من صفر. هنايا غادي نمشي ندير مون طابلو دو سين. كتعطيني اكس هنا بلاش من الثالثه هي الجوج. دونك ديريكت كوم سا موان انفيني بلس لانفيني. وغادي ندير هنايا اكس بلس 2 وهنا اكس فاكتور دو اكس بلس 2 كوم سا. هنايا غادي تكون عندي موان 2 وهنا 0. دونك هادي كتساوي 0 هنايا. دونك 0 هنا وهادي كتساوي 0 هنايا. دونك امتى كتكون هادي سالبه؟ هنا موان بلس بلس. اي عدد قبل من 0 ضربتو غيعطيني هنا بلس هنا موان وهنا بلس. دونك اش المجال غادي نقدروا نخدموا فيه؟ هو دونك دي ديال جي بون اف اش كتساوي؟ كتساوي موان انفيني موان 2 لا union 0 حتى بلس لانفيني. انترسيكسيون ديال اش مع اش؟ انترسيكسيون مع اش؟ انترسيكسيون التقاطع ديالها مع اش؟ حيت عندنا اي انترسيكسيون ديالها مع اش؟ هو دابا ما عقلتوش على هذا الشيء. دابا فاش كنديرها نتوما الشرط اللي عندي هو انه اكس ابارتيان دي اف. شنو هي دي اف؟ هناتني. والاخرى خص يكون عندي سوبيريور الى موان 1. دونك عندي واحد المجموعه التعريف ديال الجي اللي هي موان 1 بلس لانفيني. واش غنحتاجها هنايا؟ لا ما بقاش محتاجها. عرفتوا علاش؟ حيت ما بقاش نهضر على اكس وليت نهضر على اف دو اكس تبدلات. دونك الى درت الجذر الى درت دابا الجذر ديال اكس او كاري بلس 2 اكس موان 1 بلس 1 ديال الصيغه اللي عندي بغات تولي عندي هي الجذر ديال اكس او كاري بلس 2 اكس. هذه الاشاره ديالها كتولي هي هذا الشيء اللي كاين في الطابلو. باش تكون هذه معرفه كتكون معرفه في هذا الانترفال هذا وفي هذا الانترفال. فهمتوا؟ دونك ما غنحتاجش الانترسيكسيون في هذا لو كار. امتى كنحتاج الانترسيكسيون؟ الا كان عندي هذا مجال وهذا مجال تندير اي تندير الانترسيكسيون ديالهم التقاطع ديالهم. دابا عندي اف ما خلقاش ليا مشكل. دونك هذه هي ديال الجيرون انترسيكسيون هذا المجال هذا اللي هنا
وكنشوفوا شكون هو الصغير فيهم اللي كناخذ ولا التقاطع ديالهم الا كاين. صحيح ندوزو الاخرى دابا لانفيرس. دونك دي ديال جي اون اف، دي ديال اف رون جي، دي اف rond G est égal à quoi? X appartient à R tel que H. X appartient à B de G et G de X appartient à D de F. مزيان. ركنا على بالها تاع غتكون شونجي حيت ما تيكونش عندهم لو ميم. دونك X appartient à DF donc G de X شنو هي؟ هي X plus 1 خصها تساوي هذيك الا بغينا نحسبوا كامل. دونك حيت عندنا R ما عنديش فيها بروبليم. كل ما كانش عندي ار سا بوزغا بروبليم، خصني نعوض جي دو اكس في اف دو اكس ونشوف، ولكن حيت عندي ار مسهله عليا العمليه. دونك هذه باش تكون كتساوي ار سي اكس حتى هي تكون اكبر من موان 1. دونك في الاخر شنو هي دي دو جي ديال اف رون جي اف رون جي هي موان 1 بلس لانفيني. صافي غنعاود نشرحها بلي فاسيل en fonction de x. donc g rond f de x ديال شنو؟ كنبدا بالثانيه اللي هي اش هي جي. ها انتم الا ما فهمتوش هي جي هي اف لي اكس ايكال كوا غاسين ديال ونعوض اكس ب اف لي اكس اللي هي X au carré fois x plus 1 plus 2 2x plus 1 plus 1 plus 2x moins 1. Ah oui, plus 2x moins 1. غتعطيني ايكال à quoi؟ هي racine x au carré plus 2x. ها هي جي رون اف لي اكس. اف رون جي دابا هي اف دو جي هي اللي كتبنا قبيله هنا هي racine x plus 1 au carré plus 2 racine x plus 1 moins 1 اللي هي في التالي غادي نحيدها x plus 1 1 plus 1 هي اش x plus 1 دي كتخرج بلا فالور absolue toujours. وهنا شنو هو الدومين ديفينيسيون ديال اف رون جي؟ من القواعد ديال لا فالور ابسوليو الا حيدنا الا بغينا نحيدوا الجذر وكاري كنخرجوه بلا فالور ابسوليو حيت ما عرفناش شنو الاشاره ديال الداخل كي دايره، واش كبر من صفر ولا صغر من صفر. خصنا نحددوا بعدا في المجال فاش خدامين. دونك المجال فاش خدام انا شنو هو الديت ديال جي رون اف اللي حسبنا؟ ها هي باقيه في السبوره لا ديال اف رون جي هو موان 1 دونك في موان 1 بلس لانفيني كي دايره الاشاره ديال هذه بوزيتيف. دونك quel que soit x appartient à moins 1 plus l'infini راه اف رون جي ولا تتساوي كنحيد لا فالور ابسولو دونك هي x plus 2 racine x plus 1 كتحيد 1 مع موان 1. ضروري من هاد الاشارات ما نجيش نحيد لا راسين هكا كيف ما عجبني. كون كان هذا المجال كبير شويه كان خصنا نفرقوا نديروا مجال موجب ومجال سالب. غير هو فاش نحسب دي ديال اف رون جي راه حلت ليا المشكل. دونك داكشي اللي تحت راه بيان سور بوزيتيف. يلا اون باس. هذا هو ليكزارسيس 1.